إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فهذا هو الدرس الخامس. هذا هو الدرس الخامس من دروس هذه الدورة التي بدأناها قبل أيام، دورة أو دبلوم مهني شرح بلوغ المرام كتاب الطهارة. وقد قطعنا هذا الشوط وانتهينا من 4 أحاديث. اليوم معنا أو انتهينا من 4 دروس. اليوم معنا الدرس الخامس. حديث الدرس الخامس هو حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. أخرجه مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. الدائم يعني الراكد الذي لا يأتي شيء يصب فيه ولا ينزح منه، فهو الراكد. أخرجه مسلم. بما أنه أخرجه مسلم، طبعا معنى وهو جنب، الجنابة هي من جماع أو إنزال أو ولو جماع بدون إنزال. طيب، بما أنه أخرجه مسلم فتسقط عنا كثير من الأسئلة. يبقى صحابي الحديث، وهو كما هو ظاهر ما بينا، صحابي الحديث أبو هريرة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ممكن أن نسأل عن سبب الحديث. سبب الحديث، وهو أيضا جاء في قصة أن رجلا اسمه أبو السائب سأل أن رجلا اسمه من التابعين اسمه أبو السائب سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: لا يغتسل. سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. فقال له: يا أبا هريرة، فماذا يفعل؟ قال: يتناوله تناولا. إذن يتناول. فالمطلوب مثل ما قلنا سبب الحديث هو هذه القصة، أن رجلا اسمه أبو السائب سمع أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. فقال أبو السائب: ماذا يفعل؟ فقال أبو السائب: ماذا يفعل يا أبو هريرة؟ قال: يتناوله تناولا. طيب، ثم تأتي المسائل الفقهية. عندنا 3 مسائل فقهية. المسألة الأولى النهي عن الاغتسال. هل هو للكراهة أو للتحريم؟ ففي قول أن هذا النهي للكراهة. طبعا القاعدة عند علماء أصول الفقه أن النهي في التحريم. القاعدة أن النهي نهي النبي صلى الله عليه وسلم في التحريم ما لم تصرفه قليلا من التحريم إلى غيره. فهنا في قول يقول أن النهي للتحريم، لأنهم قالوا لا توجد قرينة تصرفه. النبي صلى الله عليه وسلم نهى، قال: لا يغتسل الجنب، لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. فإذا الجنب نهي تحريم عن الاغتسال في الماء الدائم الراكد. لكن هناك قول بأنه لا، النهي للكراهة. طيب، ما هي القرينة التي تصرفه من التحريم إلى الكراهة؟ قالوا عندنا بعض القرائن، منها أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: لقيت النبي صلى الله عليه وسلم وأنا جنب فخنست منه فاغتسلت ثم أتيته فقال: أين كنت يا أبا هريرة؟ قلت: كنت جنبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة. فقال صلى الله عليه وسلم: سبحان الله، المؤمن لا ينجس. فهنا يقولون لو انغمس لا يؤثر في الماء لأنه طاهر، المؤمن لا ينجس. فإذا رغم أن فيه جنابة لكن لا ينجس. وفي أيضا كما سوف يأتي أن القول الراجح أن المني طاهر لو قد بقيت فيه بقايا مني. طيب، ممكن تقول بقايا مني. النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن لا ينجس. المسألة الثانية، إذا في قول بالتحريم، في قول أن النهي يفيد التحريم، وفي قول أن النهي يفيد الكراهة. المسألة الثانية الانغماس.
قلنا عن الانغماس النهي للتحريم أو للكراهة، لكن هذا الماء الذي انغمس فيه هذا الجنب، هذا الماء الراكد الذي انغمس فيه الجنب، بعد أن انغمس فيه الجنب هل هو طاهر أم نجس؟ في ثلاث أقوال. في قول أنه أصبح نجسا، وهو قول أبي يوسف. ما هو دليلك يا أبا يوسف؟ قال الدليل دلالة الاقتران، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الآخر: لا يبولن أحدكم بالماء الدائم وهو جنب ولا يغتسل فيه من الجنابة. لا يبولن ولا يغتسلن فيه من الجنابة. قال فنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن البول ونهى عن الاغتسال فيه من الجنابة، فنقرن مع بعض النهي عن البول حرام، فكذلك النهي عن النجاسة، كذلك النهي عن الاغتسال للجنب وهو حرام فينجسه، النهي ينجس، فكذلك الاغتسال من الجنابة ينجس هذا الماء. في قول ثاني، طبعا دليل أبو يوسف قلنا دلالة الاقتران، وهذه ضعيفة مردود عليه أن في أشياء أخرى أتت استدل بها أن في فرق بين الحكم، مثل قوله تعالى مثل قوله تعالى: وكلوا من ثمره إذا أثمر، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده. قالوا الأكل مباح والإتيان الحق واجب. طيب قيل أنه طاهر غير طهور، كما جاء في حديث أبي أمامة السابق أن الماء بعض العلماء يقسمون الماء إلى ثلاث أقسام: طاهر وطهور ونجس. فهنا قالوا لما انغمس فيه الجنب تحول إلى ماء مستعمل فيكون طاهر في نفسه غير مطهر لغيره. القول الثالث، طبعا هؤلاء الذين يقسمون الماء إلى ثلاث أقسام: طاهر وطهور ونجس. القول الثالث لا، هو طهور يعني طاهر مطهر لغيره. قالوا لأنه لم يتغير بالنجاسة، وهذا القول الذين يقسمون الماء إلى قسمين. المسألة الثالثة حكم الجنب. الآن الجنب هذا الذي انغمس في الماء الدائم، هل ارتفع حدثه بهذا الانغماس أم لم يرتفع؟ ففي قول أنه لا يرتفع حدثه. لماذا؟ لأنه خالف فانغمس، فبمجرد وقوع أول جزء من هذا الجنب في هذا الماء الدائم تحول الماء إلى ماء مستعمل لا يطهر، تحول إلى ماء طاهر غير مطهر. هذا القول الأول. القول الأول أن الجنب لم يطهر، يعني لم يذهب حدثه، لم يرتفع حدثه. القول الثاني لا، هو تطهر وارتفع حدثه. وهذا أيضا القول الذين يقولون قسم الماء إلى قسمين. طيب بقيت الفوائد، نحتاج إلى 5 فوائد. في فوائد 5 أو أكثر. ممكن أن نقول أولا تحريم انغماس الجنب أو كراهة النهي عن انغماس الجنب في الماء الدائم. ثانيا الطاهر يعني غير الجنب أو نقول غير الجنب، هذا يجوز له أن ينغمس إلا أن يقدره على غيره. 3 الجنب ماذا يفعل إذا كان منهي الجنب له أن يقترب منه اقترابا كما جاء في كلام أبي هريرة. فائدة لغوية، النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يغتسل، نقول لا من نهي، هذه اللام لا من نهي تجزم الفعل المضارع، فقال لا يغتسل. لو كان في نون، لو كان فعل من الأفعال 5 يعني لو كان يغتسلون نقول لا يغتسلون، فتأخذ النون نقول مجزوم بحذف النون. فائدة لغوية أخرى أن قوله صلى الله عليه وسلم وهو جنب هذه جملة حالية، وإن شاء الله عسى أن تكون لنا دورة في اللغة في النحو نبين مثل هذه الأمور. فائدة أصولية التي ذكرناها استدلال أبي يوسف بدلالة الاقتران، وقلنا أن دلالة الاقتران ضعيفة، وقد ذكرنا ما هي دلالة الاقتران: أن يأتي كلامين جملتين في نفس الآية أو في نفس الحديث أو في نفس الكلام فيقولون أن لهم نفس الحكم. وبينا أن أتينا بمثالين أو مثال آخر من القرآن أنه ليس له نفس الحكم دائما. الفائدة الأصولية الأخرى كما قلنا أن النهي يفيد التحريم، هذه فائدة أصولية أخرى. فائدة حديثية، وهي مثال آخر للحديث الموقوف، وهو قول أبي هريرة أو للموقوف.
حديث أبي هريرة أو كلام أبي هريرة من الحديث يتناوله تناولا، هذا من كلام أبي هريرة وليس من كلام النبي صلى الله عليه وسلم، فهو موقوف. وذكرنا سابقا مثال للموقوف أو بعضهم قال انه موقوف حديث القلتين، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا بلغ الماء القلتين لم يحمل الخبث، وفي لفظ لم ينجس. في بعضهم قالوا أن هذا موقوف على أبي هريرة. وصلى الله على سيدنا على ابن عمر. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.